هاي، عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا تمام. النهارده هنعمل طريقه عمل الفشار، بس هيبقى في الميكرويف من غير زيت ولا اي حاجه، فهيبقى صحي جدا. فيلا نبدا. تمام، كل اللي هنحتاجه ذرة فشار، ومش هنحتاجه ولا زيت ولا زبده ولا اي حاجه. دلوقتي هوريكم طريقتين لعمل الفشار في الميكرويف. اول طريقه بنستخدم علبه الفشار، ودي اصلا مخصوصه عشان تخش يعني الميكرويف. وتاني حاجة ممكن تستبدلوها لو انتوا معندكوش العلبة، تقدروا تستخدموا المج عادي جدا، بس يكون مج يستحمل درجة حرارة عالية. لو احنا هنعمل في العلبة مش هنحتاج حاجة غير الفشار، لكن لو احنا هنعمل في المج هنحتاج فشار ومية وملح حسب الرغبة. فدلوقتي انا هوريكم طريقة عمل الفشار في العلبة. دلوقتي عندي الفشار وعندي العلبة. هحط الفشار فيه هنا، وبعدين هاخد العلبة وبعدين هقلب وخلاص. دلوقتي احنا هنحط الفشار بتاعنا في الميكرويف. نحطه على فشار، ولو احنا الميكرويف بتاعنا نوعه مش ما فيهوش فشار، تقدروا تعملوه 3 دقايق و5 ثواني. فيلا بينا. وده شكل الفشار بعد ما اتعمل. ودلوقتي يلا بينا نعمل المج. دلوقتي انا عندي المج وعندي الفشار وعندي الميه، ويلا نعمله سوا. اول حاجه هحط هنا الفشار، وبعدين هاخد معلقه ميه كبيره. تمام، ودلوقتي زي ما انتم شايفين هلفه البلاستيك رول، وبعدين هقصه بالمقص عشان يطلع الهواء عشان ما يفرقعش جوه في الميه. وبعد ما عملناه وخلصناه هندخله الميكرويف نفس المدة بتاعت العلبة. وده شكل الفشار بعد ما جهز. طعمه حلو جدا، وتقدروا تحطوا عليه نكهات لو انتوا عايزين. لو انتوا بتحبوه مسكر تقدروا تحطوا عليه عسل وقرفة، ولو انتوا بتحبوه مالح تقدروا تحطوا عليه فلفل اسود وملح. وبس، ده كان نهاية الفيديو. اذا عجبكم متنسوش تحطوا لي لايك وشير وسبسكرايب كومنت، وباي باي.